قال وزير العدل عبد اللطيف وهبي إن إضافة 1281 مترشحا ممن حصلوا على معدل أقل من 80 على 160 في الاختبارات الكتابية لامتحان المحاماة إلى قائمة الناجحين، كان عملا بما يجري به العمل في مثل هذه الحالات من طرف اللجنة المشرفة على هذا الامتحان في الدورات السابقة. وهبي أوضح في جواب على سؤال كتابي قدمه عبد الله بوانو رئيس المجموعة النيابية لحزب العدالة والتنمية أن عدد المترشحين الحاصلين على معدل 80 على 160 لم يتجاوز 800، وهو عدد محدود مقارنة مع عدد المترشحين الذين شاركوا في الاختبارين الكتابيين، مشددا على أن إضافة اللجنة لام 1281 مترشحا إضافيا إلى قائمة الناجحين كان على اعتبار أن الأمر لا يتعلق بمباراة يجري التنافس فيها على مناصب محددة، وإنما يتعلق بامتحان يتطلب النجاح فيه حصول المترشح على متوسط المعدل المطلوب. المترشحون الذين أضيفت أسماؤهم إلى قائمة الناجحين في الاختبارات الكتابية كانت معدلاتهم التي حصلوا عليها أقل بنقطة واحدة فقط عن المعدل المذكور. وزير العدل جدد تأكيده على أن وزارته استجابت لكافة المطلبات المتعلقة بالاطلاع على النقط المتحصل عليها، وعين أصحابها النقط التي تحصلوا عليها، واقتنعوا فعلا بأن عملية التصحيح كانت موضوعية ولا دخل للعامل البشري فيها، مشيرا إلى أن أزيد من 300 مترشح تقدم بطلب للاطلاع على